مشاهدينا، الممثل سامر المصري والمعروف بالعديد أبو شهاب نشر له فيديو من هذا الحفل وهو يحتفل بإنجاز الفريق العراقي ويهتف معهم العراقي أبو الغيرة.